سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره سبحان الله ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على
سبحان الله. شهيدا محمد رسول الله. محمد رسول سبحان الله. محمد رسول والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. الحمد لله. رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله. يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ما شاء الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. سبحان الله. سبحان الله. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع. سبحان الله.
على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.